بخير. اللي هاد الفيديوهات ديال هاد النبيح اللي كاين، الله يجزيكم بخير، اللي عنده شي فيديو يحذفو وما تبقاوش تنشروهم. حاولوا كيفاش تفاداو هاد المشكل، الله يجازيكم بخير. مادام المغاربة سمحوا لي ومادام بقالي، الله يجازي بخير، والصحافي والناس كاع اللي ساهرين على هاد العمل، الله يجازيهم بخير. هاد العمل ديال التفاهات راه ما خدامش فعلا. الانسان راه ما دايم الى المعقول. الانسان الا بغى يدير شي حاجة يديرها زوينة او يدير شي محتوى زوين احسن ما يكون. والله يجازيكم بخير، هادشي كله حذفوه حذفوه، وراه هاد النوبة والتوبه، وهاد الشيء عمره ما يتعاود. ونتمنى الناس كاع اللي عنده شي محتوى خايب تزاوز منه، ما ديروش. راه ان المجتمع خاصو يبقى واحد الصورة زوينة في البلاد. والله يشافي سيدنا، والله يجازيكم بخير. اللي شوف هذا الفيديو حذفوه، وتحياتي لكم وتبارك الله على الخوت، والله يجازيكم بخير.